هاي ام البنين اللي بيها رفعت راس، سمعت بالحسين وجابت العباس. نبدي من النسب والناشد النساب، عن ام البنين اشتحمل من القاب. كلابية وعفيفة وطاهرة الأصلاب، ولقبها ام البنين تعرف كل الناس. نساب الهواشم للقبائل سار، بعد ما كلف حيدر علي الكرار. يختار العلي زوجه ونعم مختار، القلم عاجز وصفها وعاجز القرطاس. علي خاطب عقيل وخل نسمع اش قال، اريد من النساء تنجب الابطال. وجاب ام البنين ومضرب الامثال، وصارت بالفداء وبالفضل نبراس. اسمها فاطمة وما حاجة نوصفها، لأن يكفي القبائل كلها تعرفها. عقيل الحيدر الكرار من زفها، حليب الدر تحول غيره ونوماس. ليلة من الليالي ووحشة كان الليل، اجت شافت علي ون والدموع تسيل، وقالها بكربلة وبينها بالتفصيل، وقالها بالحسين وصدره من ينداس. قالها يظل وحيد وكل بنينة تروح، مسلوب العمامة والنحر مذبوح، ومن خلص علي ظلت تون وتنوح. وصاحت يا علي حضر الدرع والطاس، وحق اهل الكساء مالكم سادس. لجيب لكم بطل ينعد بالفارس، حتى بكربلة يظل على الخيم حارس. عباس ونعم من جابت العباس، هاي ام البنين اللي بيها رفعت راس، سمعت بالحسين وجابت العباس.